الشخير هو الصوت الذي يصدره النائم نتيجة لاهتزاز الأجزاء التنفسية بسبب ضيق ممرات التنفس. ما هي أسباب الشخير؟ السمنة، حيث تضغط الدهون على الرقبة وتعمل على تضييق المجاري التنفسية. ارتخاء عضلات الحلق، حيث يعمل النوم على ارتخاء هذه العضلات. وضعية النوم، فالنوم على الظهر يزيد من أثر الجاذبية على الحلق. الكحول والمخدرات، حيث تعملان على ارتخاء عضلات الحلق. بعض الأسباب الأخرى تشمل الحساسية والجيوب الأنفية وتضخم اللوزتين. إذن كيف يتم علاج الشخير؟ أولاً، لا بد من بعض التغييرات في نمط الحياة لعلاج الشخير، ومنها إنقاص الوزن والإقلاع عن التدخين وتجنب النوم على الظهر. هنالك بعض العمليات الجراحية التي قد تعالج الشخير، مثل استئصال اللوزتين وجراحة رأبلها. بعض حالات الشخير قد تستدعي اللجوء لاستعمال أجهزة تساعد على التخلص من الشخير، ومنها الأجهزة الفموية وجهاز ضغط المجرى الهوائي الإيجابي المستمر.